السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم وصفات مضمونة مع عمر. في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى سوف نحضر وصفة لتطويل الشعر بسرعة ولتقويته. نحتاج في هذه الوصفة كوب من زيت الزيتون، فصين من الثوم. سوف أقوم الآن بتقشير الفص الثاني من الثوم، ثم بعد ذلك سوف أقوم بتقطيعه إلى قطع صغيرة. الثوم يعمل على تجديد بصيلات الشعر الميتة والتالفة، ويزيد من تدفق الدم لفروة الرأس، مما يزيد من تغذية بصيلات الشعر. كما يقوم الثوم بحماية بصيلات الشعر من تفاقم مشكلات الشعر التي تسبب فقدان الشعر. بعد إتمام التقطيع سوف أقوم بمزج الثوم المقطع مع زيت الزيتون، وسأحتفظ به في قارورة من زجاج. يمكن البدء باستعمال هذه الوصفة نصف ساعة بعد مزج المكونين. سوف أقوم الآن بوضع الثوم في قنينة من زجاج، وبعد ذلك سوف أضيف عليها كوب زيت الزيتون، هذه الخلطة توضع على فروة الرأس مع التدليك برفق، وتترك حوالي ساعتين. ثم نقوم بغسل الشعر بالماء الدافئ مع الشامبو. يمكن استعمال هذه الخلطة مرة كل أسبوع أو مرة كل شهر، وللحصول على نتيجة أسرع تقوية بصيلات الشعر وتطويل الشعر تستعمل 3 مرات في الأسبوع.